مسمع نجمرو لساعات إلى يأمن بوزح جزينا زرواننا نصومكم مسمع صبوي إنيشيتيف صبوا إنيشيتيف أنا محاري مسئي مثلا ما نسي إنشارج كون خلله بعلوانا كون خلله أنا كيم سلزلو باجراوند سلزلنا طرح كي مسلكم دفرتون كل زغل الحسابات حدش حسابات ناي مفتاش عامون كل زغل أفتمن سي حزين هاتيسقات تمسيون نلكمو كين هلو تاقدي تمساسال قد حزنا سنة زمرنا تمسيون خلطة كاتيجوري تخافيلو ناي وعلو زي خونه درف ناي وعلو زي خونه شرح إذا سمع سو استغال متن ناي من سي اونرشيب انيشيت سلازغورهم انا تانكيو كبلي ابز خزارو يخونكم مزي تسجمركم انا حسابات ولا فتحت حلو زي الرأي نزبل هذا غزي كاتاركتيك زولو ولهم او سايكو اناليسيس سلكاز وشت خاز مسالخا كله ختزارم مخال وعلو توسنا ناي مفتح ممصا اكل خوين كم تستوهله كلها بمعلتنا تزارونا كومبايل زي تجارة قوم نجار ناوزلو نجار زي شرفت عينه نايو على حدا قال له كمت منجاج زولد نجارة دمسنا كنا سمعنا خلالنا نو كلمة خن خلالنا كوينات دون مبال كم تستوعله كفتسام زقبوه كفتسام خلاله من قصة أتوم كوميتمنتات كفتسام خلالهم إذا حدا نجاري جنزو كتكبر طبعاً كولكتيفلي دمسخك تسمع خلالك عاوزله سب دمسخك تسمع خلاله تقرأ زله سب أي سمع زول أنا يسمع معله يسمع عليه تزحزن جن بأجر فوت يقبر له منسي كاو عدي وصل له إيرترا 3 عامات زت فأنا يمن أسي فلست لتقرأ 3 عامتون زت نحنا مثلا بزكاي رازي سلازم هذا ريفرس كنقوله توينا من أسي بأجر فوت مقارو دو كبل مو بيدون بدمسون فوت سقور له هنا تهم فترة لنا I think كم initiative نايمن أسي دمسي نمكاب تدمس خوينو كبرجنا خلالونه ستاتوس كومنتين غيرنا هنصان ندل سوات كبرجنا هدنقص انا خلالله انا نقله بزبلنا حدا وجله قال زوهاون غيرنا ينوسدو اذا مقله نقوط حيلي بزغون يكون كوست ناوخينا تاتينا حزبون لكيمو كساب مጨረሻ ولا حنت مندر حزون كساب مጨረሻ نوعنا يوعلو ريليفانس كرغاقص كساب زخاله كقصل لاي كن فقدو يبلناني كن فقدو يبلنا نقول ساعات ما كنقلوطه تخينا كمتا نمحريو وازنورو من اسي انشارج كون خلالو اكسمايا نو زغاطام زي كمسغنون زدلي فاكت كمصون زدلو خلو وانا مخنيات حدا بارتي وي خالي بارتي زغورو انيشيتيف سنا يوعلو باجيج سلو سلازي كل سو كبت خوينو كلنا اتليست يحمق يصبق تግራይ كتدحن كلنا دلي دلنا بسلام زمل سلام قلب بسلام زمل سلا عدوا اكسوم شيره علاماطا حمرا كتهلي دلي زرع لكم حتى نير انا ناوز زرزر ملسك اتيدلن معناتهم ناتي علامه ابزي انكاريج نمغوار يمصي انكاريجون كغبر زغبويو كن كومبايل يغبر تاي ميجر حسابات لايله زين خنا اكشن كمي غيرنا نقير ناوزل ግን كناتون خللنا نازل اونتلن زراواتات بزح غزي يسنفكايو صبق يوصلخامو مفتح زمصا خاي مسلك ግን مفتحن من داي كم مبغسك كغلغل خلي ناو اكشن تزي تقير ግን ያው توكينج شوبس بالو أو إنجليز تخيلهم عبيت أدوات له كريستوس كمس يزولو ماركسيزم مبزقروات تجوارو خون يزولو أنتي كرايست يمصلو زولو كلهم عينة زرواتات تجورو من قدسات له ززمو سلسة نجقر يقبر 3 سوي سمعوا حد يو 10 سوي سمعوا حد يسمعوا يلن كن لمدي هنا كم ما يوصل خاي كاو جن كنسقرون خلنا أنا أكشن كنغيرون خلنا أنا جون وصل لمبر ترجع زرعنا نجارات له دمسنا أنا اسمع كورجوجم خلله زم سوازيهم تسكروا تغينهم أنا وعلي يزحق النجار خسي قرب النير أنا أو مقلن هاللهوس سلام الناوله نهيزنا نايخونا ناي مخته منفس كسبر يسعر له سلام مبال بمنتاي معناته حاتيات كونسل بعلو عرس خيل سلام مالس كموجس يزقبو سو كاوخنا توصاي كنبر زي دلي اتحساس باز حزه ناي سلام دمصي عويل خاب بمسمع كتورغوغو كتباهررو دقاس كتخلو تخللك زي ات زي غنانا اكشن تزي اتينا I think لو تخنا مصين خلن زلنا زلل thank you ግን زعينت initiative ስለጀመርኩም ከቅጽሉ እንተ ሆይኑ along this line ተተገበረ ጽቡቅ ዝልና ተለን ይቀነል
هام على خاطرهم أخصماء المدياون زي مدرخ زي سلزة دالوه كمسجون يدلي بقلون كم قداي تقراوا أيو بحقي تقراوا أيو مستعد مؤو تقراي كميك تكون كم تدلي دلوا بحقي يفولت أيه نعاوني ما خرنيو بزاقات أمي نفع سبيو إزور خمس جواريلو إنشيت فوسيركم سخمون استقبلت لهم بتعمين أنا مسجن قد سلونا اللويبل كاو أب تقرأي قداي تقرأي تبهال تولس هزبله تعد بهال نفل خايز الرأي أنا تقرأي تبهال هزو سلاد صارتي تقرأي له لله ناي تقرأي حمامي وانا رقد سنة تايت حمامي التحمام عدم زيغون سبات علو تقرأي عد زقمطو ناي تقرأي ربحا بحر إيو ناي تقرأي ربحا زغل هوام أقميت كم قنصلا وكم أمباسادرات خوينهم أب تقرأي تقاروت أفيهم الصومي محاورهم يكسون حزدوليو تقرأي تبحال ناتهم عالتين ناتهم كتخون زدوليو أكالاتهم أبزيد قرمن بزو حساب تبي ال إفنا ليس وعلو نشتايد حفر مالتي تبي ال إف بحالي اللي بزي تبي ال إف تواهيلو كله تقرأي ودب تبي ال إف هنا يخون يزبل نارا ودبنا يزبل نارا دي بحال مالتي هم بحال غوين قد أبحالي سلازي إذا بمملكة هاجر استبحالت نسلت أنا من تان كشاميو حيزهم تجارن مصنعاتيو تعلمه وأن حمام تجراي شعبية أيو شعبية قلت أما قال له عدها له بقى زعيا بلصقنا فدرال منجستي ولا بلصقنا أنا حزي مرح لقات هيب كاني كمرح بلانوس تاتنا ولكو زعنك فان تخين خستريه بلصقنا خم يغيرنا مرح تواهيل ومس نزوره كاينا لهم خستر قديفنا سباي ويلي سلازي اتي نعايز قد سن حزي مس فدرال منجست خوينا نسرحنا زل تقراويل تايو تسرح مس فدرال منجستي نصر كون لو تغارونا ايتيوبياوان اندينا كاب ايتيوبيا نرخو ربحس انت ايو ابز بكف ناس بقدم يريهم تغار زي بلو حق منجستاو طحست تاي غطيمنا ريخمو نيرو سمرت خصم نيرو انكو اقوارص خمون فرديتنكو تولكم ترغامي حقي تفدرشني مثلا تغار زي بلو سلازي السو ديكلير تغيروس بقى اوريدي توديو مالتي احنا زي لنالو سلازي تغارو ازي حزبي ازي قالن نو حزب لا تاغبر لو يدلو نمن نعانا نابزللو تاغبر لو يزللو بحفشا حزبي نوصد حزبي بيلي تاتي زمرح احواتهم اوصوم حوزي ولي لابتي ابتي ديف نظام حقلو دمو زحليهم لله منيو تي دي اف منيو ودي حزب تግራዩ نعو امين خادو حدا قال سناتنا خدغفو ودو اي تدغفو وي ግን تخور ليهم አዲስ አበባ تنور ليهم ندغفو إنا زقالس ግን تحافرو يهم أنا إحنا نقالس كون تحاخل دمو كوي ጫውት ሄዶ ለምሽ ሓቅልሙ እዚ ሓቅል ዝሙድ ዝኻ መናእሰይ ተጋሩና በልዕ ዝመፀ ኣካል እዩ ባይዘው ሕወሓት ትሉ ትበሃል ተሉ ክመፅእ ከሎ ድኽነት ሱስ ኣልኮል ትግራዋይ ምፍልላይ ፍትሒ ምሳዓን እዩ ሒዙ መፅኡ ፅምዶ ተባሂሉ ተፈጢሩ ፐርፐዙ ታይ ነይሩ ኢፈርት ድበሃል ፍርማ ሰባሲብካ ናብ ሕጊ ትመርሖ نتغارد يكون نزوج جلد بال يلي ويا مكينة حزناس يودول اللو
ንፌደራል ኸይዶም ዝነግሩ ሶ እዚ አዲስ አበባ ለሎ ህዝቢ ሞቢላይዝ ተገይሩ ህዝቢ ትግራይ ታይ ከም ዝኮን ለሎ አምንታ ሁነታት ከም ዘሎ መንዩ ከም ዝገብረሎ ሻዕብያ ትግራይ ሎ ሕዚ አትዩ ጽምዶ ይኾነ እቲ አትዩ እዩ ሙሉእ ኦኬ ስለዚ ኣብዚ አፈደራል ለሎ እንታይ ግበርሎ ሰልፍ ክውፃእ ኣለዎ ድምጽ ክመጽእ ኣለዎ ክጋዋሕ ኣለዎ እዚ ሁሉ አማጢጥና አይወዳእና አማጢጥኻ ወድእ ካኡ ግን እዛ ድምድያት መሐመድ ይልበሃል አክሱማዊ ያን ሚዲያ ዝመድረኽ እዚ ምድላውኩም ኣዝየ መስግነኩም ምክንያቱ በሐሳብ ለደሓነ ህዝቢ ዓዲ እምበይ በሐሳብ ለዓነወት ህዝቢ ዓዲ አይንፈልጢ በታሪክ ህዝቢ ትግራይ ላውዚ ለኣትየሉ መሰረታዊ ምክንያት እንደገና التفلي حساب مدحن حساب لصيف سرعت اب تግራይ ስለ ለዓንበበ ይተዋና ትግራይ አውዚ ልበጽሐቱሉ ለአምን ማለት እዩ ንሐሳብ ብስሩላ 15 ዓመት ዓዲ ዓባይ ዓዲ መሪሑ ተመሊሱ ላው ድፋዕ ለአቴ ና መጀመሪያ ስርዓት ህዋ እዚ ኣብ ትግራይ ለሎ ኢለ ኣብ ታሪክ ሪፈር ልገብር ማለት እዩ ሶ حساب ልጸንቀቀ እዩ ብጣዕሚ ለሐዝን حساب ጸንቂቁ evolutionary لخونه political days አሙማት ኣብ ጻዕረሙት ምስለሎ ሓይሊ ኣብ ዝለሎ ዝተኸበረ ምሁር ፖለቲከኛ ሚሊተሪስት ምናምን ኮንሰርን ገይርና ስለናዩ ጊዜና ምባልና ለትግራይ ሕዚ ኣብ ሙማት ስለለሎ ኣብ ጻዕረሙት ሒዝዋል ከይጠፍእ እምበይ ኢሰንስ ሃሊዎ ኮይኑ ይኾነና ኣዝየ ከመስግነኩም ይደሊ ሶ ላፍትዋና አንተ ትመጽእ ተለኹ ታይ ክብል ታይ ዕዘብ ለኹ ሕዚ ትግራይ ይኹን ተውለሎ ኦሊጋርቺክ ሓይሊ we should have to be redefined ጌታቸው ለሃሌ በሐሳብ ተቃለሰላ ነበርኻ ትግራይ ንሽተይ ናን ሚዲያ ነጻነት ነበራ ፖስት ጌታቸው ነበረት ፖስት ታደሰ ሕዚ ትመጽእ እንደገና እርሰበርሳ ተጣፋ አይነት to the extent እንደገና ፖስት ጽምዶ ለላ ትግራይ ኢና ኣብ حسابنا ላእተና ቲ ንገውሮ ቃልሲ እምበይ ሕዚና ሓጽር ጊዜ ቃልሲ ኾነ actually immediate ለኾነ cause danger ኣብ ቅድሜና ስለለሎ ሕዚ ቱ ኹናት ኻሊ ወለዶ ስለለጥፍ እዩ እሱ ለቀድምሎ ይመስለኒ ግን ቤዚካሊ ግን ታዩ ኣነ ለረአኒ ክሊር ለኾነ ና ነውሕ ጊዜ ሮድ ማፕ ይክህልሎ እዚ ኹናት ለዓግስ ድሕሪ ኹናት ለላ ትግራይ ድሕሪኡ ለላ ናሽግግር ትግራይ ለብል ኮምፕሬሄንሲቭ ለኾነ ሆሊስቲክ ሮድ ማፕ ክህልየና ነዮ ኣብዚ ዝተበታተነ حساب በሚዲያታት ብዙሕ ጊዜ ይልንገር ግን እዚ ጥምሪሉ ትግራይ ከሸጋግራ ለኽእል ፖለቲካል ትራንስፎርሜሽን ክውገነሉ ለኽእል ሮድ ማፕ ክህልንዮ ኢለ ኣምን ማለት እዩ ኣብዚ ሮድ ማፕ እዚ ድማ ብዙሓት حسابات ብዙሕ ስቴክ ሆልደርስ ከሰባስብ ክኽእልንዮ ፖለቲሽያንስ ፓርቲታት ጥራሕ ላይ ሆንስ ብልተፈላለዩ ስቴክ ሆልደርስ ክሳተፉሉ ክኽእልንዮ ኢለ ኣምን ማለት እዩ ካብዚ ሓሊፉ መንዮም ቶም ስቴክ ሆልደርስ ተና ለውጥ ሃበይ ክመጽእ ሕዝብ ትለሎ ፓዝ ዲፔንደንስ ብተመሳሳሊ ና ቃልሲ አንፈት ኣብ ትግራይ ለውጥ ክመጽእ ይኽእል ኢምፖሲብል ዝሓይሉ እዚኮ ኣንሕና ዲፋይን ንገብረሉ ብጣዕሚ ኦቨር ሲምፕሊፋይድ ለኾነ ይመስለኒ ማለት እዩ እዚ ኣብ ታሪክ ናዋዕሉ ፖለቲካል ኢቭልነስ لሰርሐ ልተፈለየ ሕማቅ ልተፈለየ ውድቀት ልተፈለየ ፖለቲካል ልበስበስ ሓይሊ ብኽልተ ጭካኔ ልተፈለየ ጭካኔና ልተፈለየ ሕማቅ ለሎ ሓይሊ እዩ ስለዚ ኣንሕና ብሳይንስ ብቲ ሓዝነ ኸደሎና አንፈት ኸይድና ለውጥ ክነምጽእ ዶ ንኽእል ልብል እንትነለኒ ካኡ ቲ ሙቭመንት ካብ ፖለቲካል ሙቭመንት ንወጻኢ ሲቪል ሙቭመንት ክሕወሶ ክኽእልንዮ ካብዚ ሓሊፉ ፖለቲካል ፕሬሸር ኢንተርናሽናላይዝ ክግበር ንዮ ዝቐልሲ እዚ ለምሳሌ ሓንቲ ኣብነት ገልጸልኩም ኣብ ሱዳን ለሎ ሙስሊም ብራዘርሁድ ዝበሃል ሓይሊ በኣሜሪካ ሴነት ኣሸባሪ ተዋሂሉ ኣብ ዝቐረባ ርኢናዮ ተቢልንዮ እዚ ማለት መን እዩ ሕወሓት ብድሕሪንዮ ኣርሚ ሰብዓ ልበሓልንዮ ገለገለንዮ ሶ እዚ ዲፕሎማቲክ ፕሬሸር ተገይርና እዚ ሓይሉ እዚ ምዞም ሓይልታት እዚኦም ሃፍቱ ካልኦት ብዲፕሎማሲ ኻሊ አንፈት ቃልሲ ኢለ ኣምን ና መጨረሻ ጽምዶ ልምልከት እዩ ጽምዶ
كل جزء لولو عب تاريخ تجري the most dangerous political صمدو حرياي لمن تايتلنا فانو نوصدو بحرياتو تأيو أم مانيفستو لقمطو نا تجري تري هلونا خالي شعبيا دغنا عب تجري بمدفع نا إيرتران ناشوناليزم كعن ببلد الحيلي so دحرزي تمص تجري تأيان سيجامر زم حيلتات زيهم وقت تخايدوس حنت سون بحر القصول يخوني ارسبرسوم لطافو حيلتاتيو سو بتعم تفرحن تحزنن تግራይ زيايا ፖስት ጽምዶ ለላ ትግራይ ብዙሕ ጊዜ ኮንሰርን ልገብረኒ ስለዚ እዚ ኣብ ግምት ውሽጥ ላተና እዩ ንገብሮ ቃልሲ ይቀርነለ ጊዜ ልምሕሳ